أردوغان يأمر وزارة الخارجية بإعلان خطير يصدم الجميع. تركيا تعلن حقبة جديدة في العلاقات مع دولة عربية. خبر مهم بشأن جميع المهاجرين من تركيا إلى أوروبا. إيطاليا تصدر إعلانا مفاجئ بشأن الإقامات وطلبات اللجوء. دول يدخلها التركي بدون فيزا تعرف عليها وعلى طريقة الدخول. تركيا تسجل انخفاضا ملموس في عدد إصابات كورونا اليومية. الأرصاد التركية تحذر أمطار غزيرة وثلوج على الأبواب. السلام عليكم وأهلا بكم في نشرة الأخبار من قناة تركيا نيوز. قبل البداية نأمل منكم الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس والضغط على زر الإعجاب لكي يصلكم كل جديد. قال الرئيس التركي رجب طيب أردوغان إنه أمر وزارة الخارجية باعتبار 10 سفراء من بينهم سفراء من الولايات المتحدة وألمانيا وفرنسا أشخاصا غير مرغوب فيهم لدعوتهم للإفراج عن رجل الأعمال عثمان كافالا. واستدعت وزارة الخارجية السفراء يوم الثلاثاء الماضي بسبب ما وصفته ببيان غير مسؤول يدعو إلى حل عادل وسريع لقضية كافالا المسجون منذ أواخر عام 2017 لاتهامه بتمويل احتجاجات والمشاركة في انقلاب فاشل وهو ما ينفيه كافالا. وكافالا مسجون في تركيا منذ 4 سنوات دون صدور إدانة رغم مطالبات المحكمة الأوروبية لحقوق الإنسان بإطلاق سراحه. وبرئت ساحة كافالا العام الماضي من اتهامات تتصل باحتجاجات على مستوى البلاد في عام 2013، لكن ألغي الحكم هذا العام وتم دمج الاتهامات مع تلك الواردة في قضية أخرى مرتبطة بمحاولة انقلاب في 2016. وتصف جماعات حقوقية محاكمات كافالا بأنها رمز لحملة قمع للمعارضة في عهد الرئيس رجب طيب أردوغان. وقالت السفارات في بيان إن استمرار تأخير محاكمته بما يتضمن دمج قضايا مختلفة واستحداث أخرى بعد تبرئة سابقة يلقي بظلال من الشك على احترام الديمقراطية وحكم القانون والشفافية في نظام القضاء التركي. أعلن السفير التركي لدى أبو ظبي توجاي تونشر عن حقبة جديدة في العلاقات بين تركيا والإمارات العربية المتحدة، مشيدا بنمو حركة التجارة بين البلدين. ونقلت وكالة الأنباء الإماراتية عن تونشر قوله إن مشاركة بلاده في معرض إكسبو 2020 دبي تجسد حقبة جديدة من التعاون وتعزيز العلاقات مع دولة الإمارات. وأضاف: هذا الحدث العالمي يمثل فرصة لعرض مقومات اقتصاد تركيا المتنوع الذي يشمل قطاعات عديدة منها السياحة والمجوهرات والتكنولوجيا والبناء. ولفتت تونشر إلى أن حجم التجارة بين تركيا والإمارات بلغ 8.5 مليار دولار، مشيرا إلى أن الأشهر الستة الأولى من العام الحالي شهدت نموا في حركة التجارة يقارب 100%. واعتبر المسؤول التركي أن إكسبو 2020 دبي سيسهم في تعزيز النمو التجاري، لا سيما مع تصدير المزيد من المواد الغذائية والأطعمة الجاهزة والفواكه والخضروات إلى جانب مواد البناء. كما أشار إلى أن ما يلعبه المعرض من دور في تعزيز نمو السياحة التركية، وهو قطاع مهم وحيوي للبلاد. أعلنت السلطات التركية ضبط 38 مهاجرا غير نظامي في أثناء محاولتهم مغادرة البلاد بطريقة غير شرعية. ونقلت وكالة الأناضول التركية عن مراسلها قوله إن فرق خفر السواحل التركي ضبطت 38 مهاجر غير نظامي قبالة شواطئ ولاية إزمير غربي البلاد. وأضاف المراسل أن المهاجرين كانوا على متن قاربين قبالة سواحل مقاطعتي ديكيلي وأورلا في إزمير. وأشار إلى أن محاولة المهاجرين الوصول إلى اليونان باءت بالفشل بعد إرغامهم من قبل الجانب اليوناني على العودة إلى المياه الإقليمية لتركيا. ولفت إلى أن فرق خفر السواحل التركي نقلت المهاجرين إلى اليابسة عبر زوارقها لتتم إحالتهم لاحقا إلى مديرية الهجرة في ولاية إزمير لاستكمال الإجراءات القانونية بحقهم. وفي 26 من أيلول الماضي ضبطت السلطات التركية 254 مهاجر غير نظامي في أثناء محاولتهم مغادرة البلاد متوجهين نحو أوروبا. وقالت وكالة الأناضول التركية إن فرق خفر السواحل التركي ضبطت 254 مهاجر غير نظامي قبالة سواحل قضاء فتحية بولاية مغلا غربي البلاد. وأشارت إلى أن المهاجرين ينحدرون من سوريا وأفغانستان والعراق وإيران وفلسطين والبنغال.
انخفضت تصاريح اللجوء في إيطاليا خلال عام 2020 بنسبة 51.1% مقارنة بعام 2019 وفقا لإحصائيات حديثة أظهرتها بيانات الهجرة الإيطالية. ونشرت وكالة آكي الإيطالية نتائج تقرير أصدره المعهد الوطني للإحصاء تحت عنوان المواطنون من خارج الاتحاد الأوروبي في إيطاليا لسنوات 2020-2021. وبين التقرير انخفاضا في تصاريح اللجوء بنسبة 51.1% في البلاد خلال عام 2020 مقارنة بالعام السابق، وأنه تم تسجيل 13,467 تصريح جديد للجوء والحماية الدولية، وهو ما يمثل نسبة 12.6% من إجمالي عدد التصاريح الجديدة الصادرة. وأشار التقرير إلى أن الانخفاض ارتبط بجميع دول الوفود الرئيسة من خارج الاتحاد الأوروبي، إلا أن التراجع النسبي الأكثر وضوحا شمل الهنود والأوكرانيين إذ تجاوز 80% مقارنة بعام 2019. كما لفت التقرير إلى انخفاض تصاريح لم الشمل الأسري والتي تشكل السبب الرئيسي لدخول البلاد، وذلك بنسبة 38.3% مقارنة بعام 2019، مبينا أنها باتت تشكل 59% من التصاريح الجديدة. وأضاف التقرير أن التصاريح لأسباب العمل شهدت تراجعا أقل حدة بين عامي 2019 و2020 بنسبة 8.8% مقارنة بالتراجعات العائدة لأسباب أخرى. يحتل جواز السفر التركي المرتبة 31 للعام 2021 ضمن قائمة أقوى جوازات السفر عالميا بحسب مؤشر تصنيف الجوازات حول العالم Passport Index. يتحدد ترتيب جواز سفر تركيا بالنسبة إلى جوازات سفر دول العالم الأخرى عن طريق احتساب مجموع عدد الدول التي تسمح لحاملي جواز سفر تركيا بالدخول إليها بدون تأشيرة، أي الدول التي لا يحتاج مواطنو تركيا إلى تأشيرة للسفر إليها، بالإضافة إلى الدول التي تسمح لحاملي جواز سفر تركيا بالدخول إما عن طريق الحصول على تأشيرة عند الوصول أو من خلال الحصول على تصريح سفر إلكتروني. يوجد حاليا 77 وجهة سفر تتيح لحاملي جواز سفر تركيا السفر إليها بدون تأشيرة، و35 وجهة سفر تمنح مواطني تركيا تأشيرة عند الوصول، و3 وجهات سفر يمكن لمواطني تركيا السفر إليها من خلال الحصول على تصريح سفر إلكتروني. إجمالاً يمكن لحاملي جواز سفر تركيا دخول ما مجموعه 111 وجهة سفر إما بدون تأشيرة أو من خلال تأشيرة عند الوصول أو بترخيص سفر إلكتروني، وبذلك يتمتع حامل جواز السفر التركي بإمكانية السفر بدون تأشيرة أو الحصول على تأشيرة عند الوصول إلى دول عديدة مثل البرازيل وقطر وألبانيا وكوريا الجنوبية، مما يتيح لحاملي هذا الجواز وإمكانية السفر بشكل فوري إلى العديد من الدول حول العالم. أعلنت وزارة الصحة التركية عن الحصيلة اليومية لفيروس كورونا في البلاد، والتي تم تسجيلها خلال 24 ساعة الماضية، وتمثلت في 26,217 إصابة جديدة، وذلك وفقا لما نشرته الوزارة عبر الموقع الخاص ببيانات فيروس كورونا، فيما تم تسجيل 217 وفاة جديدة، وبلغ عدد المتعافين لنهار اليوم 27,663 شخص، وتم إجراء 351,184 فحص خلال اليوم. وبلغ عدد الأشخاص الذين تلقوا الجرعة الأولى من اللقاح المضاد للفيروس 55,144,241، وعدد الأشخاص الذين تلقوا الجرعة الثانية من اللقاح المضاد للفيروس 48,043,489، وعدد الأشخاص الذين تلقوا الجرعة الثالثة من اللقاح 10,949,936. يتوقع أن تنخفض درجات الحرارة بشكل كبير اعتبارا من يوم الأحد، مع هطول الأمطار والصقيع وتساقط الثلوج في الأجزاء الشمالية والشمالية الشرقية من البلاد. وفقا لآخر التقييمات التي أجرتها المديرية العامة للأرصاد الجوية، تشير التقديرات إلى أن الأجزاء الشمالية والداخلية من البلاد ستكون تحت تأثير الهواء البارد والممطر القادم من البلقان اعتبارا من صباح الغد. وتشير التقديرات إلى انخفاض درجات حرارة الهواء من
6 إلى 10 درجات في المناطق الشمالية والداخلية ابتداء من يوم غد، وستنخفض بمقدار 4 إلى 6 درجات عن المعدل الطبيعي الموسمي حتى منتصف الأسبوع المقبل. ومن المتوقع أن تتساقط الأمطار الغزيرة في مرمرة على مدار 3 أيام متواصلة ابتداء من الغد، فيما ستتساقط ثلوج يومي الاثنين والثلاثاء في شمال شرق الأناضول. عزيزي متابع قناة تركيا نيوز، ما رأيك بقرار أردوغان بشأن السفراء؟ شاركنا برأيك في خانة التعليقات.